الإعلامي عدنان لفتة يوجه رسالة للكابتن عماد محمد: المنتخب منتخب العراق وليس منتخب عماد محمد. شلون تستدعي ابنك اللي ما يلعب شباب الزوراء بينما تستبعد بلند اللاعب المميز؟ شاهد الفيديو. من تحكي هسه على المدرب يقول لك قاعد يسقط بالمدرب. انا استغرب على مدرب يستدعي، هسه يقول لك ليش تستدعي ابنه؟ وشو انتم ليش وشكو بيها؟ لا، مو شكو بيها. اولا هذا المنتخب مو منتخب عماد محمد، هذا اسمه منتخب العراق، اكبر من عندنا جميعا. شنو الميزة لمحمد عماد حتى يستدعى لبطولة كاس العالم؟ اذا هو بالدوري ما يلعب، في شباب النادي الزوراء ما يلعب، شباب الزوراء ما يلعب. انا سالت مدربي الزوراء قالوا ما يلعب. زين، اذا احتياط في شلون يستدعى؟ زين، في كاس اسيا ما لعب. كاس اسيا مو المعيار؟ طيب، غرب اسيا ما لعب، لعب فقط من المباراة الودية اللي لعبها مع اشبال او شباب او رديف، مو هذه المباراة.